الخبير التحكيمي محمد صلاح عبد الفتاح يحسم الجدل في الهدف الملغي بداعي التسلل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم متابعينا الأعزاء. قال الحكم محمد صلاح أن اللعبة محل الحديث، وأضاف الخطأ في البداية من حكم الراية والذي لم يعطي الفرصة لاستكمال المحاولة الهجومية، ثم أخطأ حكم الساحة بإطلاق الصافرة، وأشار إلى أنه من الطبيعي عدم تدخل تقنية الفيديو لأن اللعبة لم تكتمل، وكان يجب علي المساعدة والساحة وترك الفرصة للنهاية. وفاز فريق ريال مدريد الأسباني مساء الأربعاء على بايرن ميونخ بهدفين مقابل هدف. إلغاء هدف بايرن ميونخ بداعي التسلل. يتواصل الحديث حول سبب إلغاء هدف بايرن ميونخ أمام ريال مدريد، وكان ميتياس قد سجل هدف التعادل للألمان في الوقت القاتل قبل أن يتم إلغاؤه بداعي التسلل. وأظهرت إحدى لقطات الإعادة عدم وجود تسلل لحظة تمرير الكرة، كما أن حكام تقنية الفيديو لم يتدخلوا. أعزائي المتابعين، كده بنكون وصلنا لنهاية خبرنا اليوم. السلام عليكم ورحمة الله.